السلام عليكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قلت لكم اليوم عرس رضا، أنا وسندس غير قاعدين ما درنا والو. هبطت كل شيء نحتاجه حطيته في chambre سندس لأني ما نقدرش نبقى طالعة هابطة. سندس وريم تفاجئوا وقت عرفوا أني رضيت نمد ولدي، أما ما عارضونيش ودعاولي. دارنا ما قلت لهمش، خفت من رد فعل ماما. باقية نمهد لها غير بشوي، نحكي لها على هاجر شحال ناس ملاح وشحال معاونتني. والحقيقة صح هاجر مساعدتني بزاف وسهلت عليا. علاقتنا ماهيش بهذيك القوة، أما بيناتنا غير الخير. نحسها حابة تتقرب مني أكثر، وأنا حابة نكون في حدي. فات عرس يهبل، أصيل كل ليلة يلقاني تعبانة نروح طول نرقد. اصبر عليا حتى نهار دا رضا مرته هبل وقال لي نلقاك راكدة يا ويلك. بعد ما رجعنا عيط لي قال لي اطلعي روح، قلت له دوك نلحقك، قال لي والله ما صارت. عارفك وقت تلقاي سندس ترزقي، مانيش عارف واش راكم تحكوا. دوك نقول اياد يحكم مرته شوي، هيا طلعي. قلت له يا اسيل غير روح دوك شوي ونلحقك. شدني من يدي ويطلع فيا انا القدام وهو ورايا، طالعه ونضحك وهو يقول لي يلا لاعبها قلقه. كل ما نشوف فيه نلقاه يضحك. المحت هاجر تشوف فينا من بعيد، درت روحي ما شفتهاش وكملت طلعت. هي صح تغيظ، اما ما نقدر ندير لها والو، كل شيء الا اصيل مستحيل. فوتنا ليلة تهبل. انا عجبتني لانه ساعدني قد ما يقدر، وهو يقول لي حاب غير وقتها تزيدي. دارني في حضنه ورقدنا. فات الصبوحي لبنى مرت رضا تبان ناس ملاح ضحاكة وتحب تقصر. انا وياها تفاهمنا. زينب حبست كلامها يلي كسم، اما خزرتها تاع وحدة تكرهني، عكس هاجر يلي كل شيء تبدل فيها. نحسها عادة تحبني. حبيبي قال لي يا عمري عارف انك شباب وشباب بزاف. ضحك قال لي زين الانسان نور. قلت له ما كانش منها هذه، اذا صحيح ما كانش سيدنا يوسف شباب حتى قطعوا ايديهم وقت شافوه. كانت كاينه حكمه من جمال سيدنا يوسف. المهم الجمال مش غير الانسان. شاف فيا وسكت. قلت له اصيل، قال لي قلت له عارف انه اول مره شفتك بقيت نشوف فيك وكاني اول مره نشوف راجل في حياتي. قلت ياه هذا منين طاح؟ قال لي يزيك من المبالغه نور، انا راجل عادي كيفي كيف غيري. قلت له عارف ثاني مره شفتك واش درت؟ قال لي واش درتي؟ قلت له مشيت وراك وقت حبست وراك، انت تحكي وانا نشم في ريحتك. عارف اني نحبك كيما زليخه حبت يوسف. يا لطيف. قال لي بعيد الشر. قلت له علاش؟ قال لي زليخه حبت يوسف اكثر من روحها وربطت سعادتها به. هي وصلت وين خانت راجلها على جاله ودخلته للحبس، يعني هي مهووسة به. مدير ما دير حساب لحتى حاجة وقت يكون الموضوع يخص يوسف. بقيت نشوف فيه. قال لي واش بيك؟ قلت له في قلبي انا نحبك هكذا، انا صح ربطة سعادتي بيك، وانا صح ما درت حساب لحتى حاجة وقت يكون الموضوع يخصك. تبسمت معاه مانيش عارفة اما نحبك وخلاص. قلت له تحضني وبس راسي. قلت له اصيل علاش ما تقوليش نحبك؟ قلتها لي مرتين وسكت. قال لي انا ما نحبش الاقوال نحب الافعال، حبي يبان من افعالي. اما قلت له انا نحب نسمعها. قال لي هكذا راح تولفيها وتجيك كلمه عادي. قلت له يا صح. قال لي ايه. قلت له خلاص حتى انا ما نزيدش نقولها باش ما تجيكش عادي. اضحك وقال لي لا انتي قوليها لانها تعجبني بزاف. لا قلت له ما نقولش. قال لي نور واش حابه تسمي ولادنا؟ قلت له عندي بزاف اسماء في راسي ومازال ما قررتش، حابه هاجر تسمي واحد منهم. قال لي ايه. قلت له اصيل انت واش حاب تسمي؟ قال لي عادي يلي يعجبك يعجبني. قلت له لا قول، حسيت عندك اسم. شاف فيا حاب اسم يحيى. قال لي قلت له يا عمري ما كانش احسن من هذا الاسم، ربي رزق سيدنا زكريا وسيدنا بسيدنا يحيى بعد سنين حرمان. قال لي ايه عارف على هذا حاب هذا الاسم. قلت له ايه خلاص راح نسموه يحيى وهاجر تسمي واش حبت. دارني في حضنه. قال لي عارفه انه كل ما نزيد نعيش معاك نحبك ونتعلق بيك اكثر. قلت له يا هاك قلت لي نحبك. اضحك قال لي ايه نحبك. العشيه هبطنا قعدت معاهم، هو خرج وهاجر. قلت لها حبيت نقول لك انه انا واصيل قررنا نسمو واحد من ولادنا يحيى، وانتي وش حابه تسميه الاخر؟ ضحكت وقالت لي الله يفرحك، ما كانش على بالي راح نسميه انا. قلت لها ايه فكري واش حابه تسميه سميه. قالت لي ايه حابه نسميه ونيس باش يكون ونيسي في الدنيا. قلت لها ايه ان شاء الله. عجوزتي راح تطير بالفرحه. عرفت انهم يحبوا هاجر على الرغم كل شي ديرته. خرجت انا واصيل شرينا كل شي للولاد وليا. يلي يشوفها يجيبها. قلت له يا اصيل هادو علاش مازال عليهم الحال؟ قال لي خليني نشري واش حاب، كنت ديما نشري منهم لولاد خاوتي وهذه اول مرة نشري لولادي. خليته على راحته. بعد ما رجعنا عرفنا انه سندس في السبيطار راح تولد، خفت عليها وحسيت بيها لاني كل ما نتفكر لولادها نخاف. قلت له اصيل ديني ليها تعيش، قال لي لا اصبري حتى تولد ومن بعد نديك. قلت له يا اصيل حابة نروح نشوفها، قال لي واش راح تديري لها؟ مستحيل تروحي غير تخافي، ابقي هنا. خلاني على نار حتى عيطوه وقالوا انها ولدت هي وبنتها لاباس. فرحت ورحت انا واصيل ليها، كانت تعبه. قلت لها سندس يا قلبي الف مبروك. قالت لي اه يا نور شفت الموت. قلت لها ما تخوفنيش. قالت لها عجوزتي وعجوزتها اسكتي، علاش راكي تخوفي في الطفلة؟ شفت في بنتها الله يبارك تهبل. وهكذا كل شيء يمشي عادي. حياتي مع اصيل كل يوم تحلى اكثر، علاقتي بالعائلة الكل لاباس، غير يدلوا فيا انا مرتاحة، حتى هاجر وجودها عادي. المهم راهي بعيدة على اصيل، هو ما يروحش عندها، يشوفها غير في الدار لابسه المستور ومدايره الخمار. اصيل خلاني نثق فيه وفي حبه ليا، ورجع حبي ليه كيما قبل. ما كانش على بالي انه هذا الهدوء ما قبل العاصفة وحياتي راح تتقلب. من دخلت الشهر السادس وانا ديما قلقه ونحس داخلي قلقه وحابة نخرجها. ساعات نكون لاباس بيا، تجيني رغبة اني نكسر ونعيط، نشد روحي بالسيف. اصيل غير يساعد فيا ومتحملني. وقت حكيت للطبيبه قالت لي هرمون الحمل، وزيد كل ما تقرب ولادتك راح تخافي وتتوتري. كلامها طمني. اصيل هبلته بمزاجي المتقلب، اما ولا مرة شكا، وديما يحاول يخفف عليا، وكل مرة يزيد الوقت كل ما تسوء حالتي. اصيل كل يوم يخرجني يبدل الجو، هو صح واقف معايا. وقت عرفوا دارنا اني راح نمد واحد من ولادي لهاجر، عزيز وبابا وقفوا معايا وقالوا لي انتي درتي حاجة مليحة، واني عطيت امل لوحده عاقر ودعاولي. وماما قلبت عليا الدار، ما جت تسكت عليا بالسيف، حتى عيط عليها بابا وقالها انتي قلبك حجر، واش فيها اذا جبرت خاطر ضرتها، يكرهوا قدام عينها، وزيد بنتك قادرة تربي زوج مع بعضهم، اكيد لازم لها المعاونة، خلي ضرتها تعاونها وهي تربح اجر. شيماء قالت لي اذا قلبك راضي راح نوقف معاك، انتي درتي حاجة كبيرة وربي يجازيك ان شاء الله. اليوم هاجر قاعدة توري لي واش شرات لبسه وحوايج تاع الولاد. قلت لها علاش شريتي؟ ياك انا شريت. قالت لي ايه عارفه، اما ما قدرتش ما نشريش، مانيش حابة نقص على ولدي حتى حاجة، هي مالفه تقول ولدي وتجيني عادي، اما درك قلقت منها. قلت لها بركي من المبالغة، ياك راني شريت انا وقت شريت لهم في زوج ومع بعض، انت علاش شريتي غير الواحد؟ هذا يعني انك ما كنتش راح ديريهم في زوج ولادك. اسمع مليح، هادو زوج ولادي ما همش ولادك. نحكي ونعيط، ضربت اللبسه برجلي وخرجت، تلاقيت باصيل خليته وطلعت شوي ولحقني وقال لي علاش قلتي لها هكذاك؟ قلت له واش قلت؟ علاش كذبت؟ قال لي نور انت وحدك يلي حبيتي تمديه لها، ولا واحد جبرك، ما ديريش روحك ضحية، وانا ما نسمحلكش تتلاعبي بها كيما هكذا، و surtout في هذا الموضوع. قلت له واش كاين؟ غير الخير، لا تكون غضاتك ولا حنيت ليها. قال لي نور انا وين وانتي وين، انا عارفه مليح واش راني نقول. قلت له شوف اصيل، اذا خممت تلعب بذيلك صدقني نهز ولادي ونروح. نحكي ونعيط، ما قدرتش نهدى ومانيش عارفه علاش هذه القلقه. اكل شدني من وجهي وزير عليا، احنا كي راح يطردقوا، شوفي فيا مليح، مانيش انا اللي تعيطي وتطيري عليا، وكلمة نلعب بذيلي كان قلتي لي كلب وخلاص، يا اقسم بالله يا تزيدي تعاوديها غير نعفسك، واسلوب التهديد خليه عندك، انا ما يمشيش معايا. احمدي ربي حملك شفع لك، هذو الهرمونات راهم زادوا فيها. خلاني نغلي وراح، ما جيت نهدى بالسيف. بعد ما نهدى نعرف غلطتي، هبطت عجوزتي دورت وجهها عليا، رحت لهاجر استسمحت منها وقلت لها غير هرمونات الحمل، وهي تفاهمت، اما حسيتها زعفانه. هاجر قلت لها وريلي واش شريتي، رجعت جبتهم شفتهم ما خلت ما تشري، طبقتهم معاها. المهم رضات. في الليل رجع اصيل ما حكاش ولا حتى شاف فيا، فات للدوش وبدل وخرج وطفى الضوء واعطاني بظهره. قدمت ليه وقلت له اصيل، قال لي نور حاب نرقد. قلت له علاش انت مولف ترقد هكذا من غير ما تحضرني؟ قال لي من اليوم هكذا نرقد. قلت له وانا وين نرقد؟ بقى ساكت. قلت له اصيل سامحني والله ما كان قصدي، مانيش عارفه واش بيا هذه الفترة، ياك الطبيبة قالت لي بعد ما نولد نرتاح ونرجع كيما كنت، ما رجعش عليا. قلت له حبيبي هاجر سامحتني مازال انت. قال لي نور تعبان وحاب نرقد. قلت له اصيل. قال لي نور تسكتي ولا نرقد في الصالو؟ رجعت سكت، استنيته يتحضني كيما مالف اما والو، وانا ولفت نرقد عنده. قدمت ليه وتحضنته من اللور، بسته في رقبته ودفنت وجهي فيها وسكت. بصح تعبت لانه عريض، يدي وجعتني وانا متحضناته. جيت نجبدها شدها ودار ليا وتحضني، لصقت فيه ورقدنا. عدت كل مرة نوض في واحد ولاو كامل متجنبيني، ساعة نكون لاباس وساعة نكون والو. نبدا نعيط، زينب غير تشوف فيا شوفات مش ملاح، نوض فيها ناكلها بالعياط. عدت نحشم منهم، على هذا قررت نبقى في شمبرتي. مازال على شهري 3 ايام، كرشي كبرت وقلقت منها. اصيل اكثر واحد تعب معايا، مرة نوضتو قلت له اصيل نوض نوض، تخطف مسكين. قال لي نور واش بيك واش كاين؟ قلت له هيا نروحوا للسبيطار. قال لي علاش عندك الوجاع؟ قلت له لا. قال لي علاش نروحوا مالا؟ قلت له تعبت من كرشي ياك قريب ندخل شهري، هيا نروحوا نخرجوهم. بقى يشوف فيا مشوكي. قلت له اصيل هيا. قال لي كيفاش نخرجوهم؟ قلت له ندير césarienne. قال لي علاش الطبيبة قالت حالتك لاباس وتقدري تولدي طبيعي؟ قلت له ايه اما انا تعبت، خليهم يخرجوا نتهنى منهم. شاف فيا وقال لي هيا تروحي البسي. لبسته هو ثاني لبس. جينا خارجين، اصيل هز الكابة قال لي هيا امشي. خرجنا وداني لطبيبتي. قلت له علاش جبتني هنا؟ قال لي نور هيا. دخلنا عندها، قالها انتي متاكدة انه حالتها normal؟ وبدا يحكي لها على واش راني ندير. قالت له كل وحده وكيفاش تتغلب عليها هرموناتها، هي صغيرة وبكر وتوام، فكر شوي باحساسها، اصبر معاها حتى تولد، وبعدها اذا بقات كيما هي وقتها نشوف واش نديرو معاها. هذاك اليوم بقيت نهار كامل برا، فاتت 6 ايام ودخلنا رمضان. قدرت نصوم عادي وكرشي تعبتني ومزاجي اكثر. يوم ليلة 27 رحنا واحدة من فاميلتنا دارت سهرة الولد ولدها وغدوة طهروه. جاتني وحدة وبدات تسقسي فيا شحال عمري وعلاش تزوجت واحد كبير، وراجلك علاش رجع مرته، وكرشك كبيرة بزاف، شحال عندك وواش في كرشك. كان كاس في يدي قريب ضربتها بيه. نط في وجهها وعيطت له الاصيل، قلت له اروح خرجني منه لا ندير حاجة. قال لي صبري دقيقة شوي، وكلمني وقال لي اخرجي. قلت له اصيل مانيش حابة نركب في الطوموبيل، خلينا نمشو، ياك شهر كامل وانت تمشي. قال لي ما كفاكش هيا اركبي. قلت له اصيل تعيش هيا نمشو. شاف فيا وقال لي ربي اصبري برك تولدي وتشوفي واش ندير فيك. ضحكت بقينا نمشو، يمشي فيا غير في الطريق تكون فارغة وظلمه، يقول لي باش واحد ما يشوفك. بعدها شوي حتى حسيت بحاجة سالت مني، حبست. واش بيك؟ قال لي علاش حبستي؟ قلت له اصيل حاجة سالت مني. قال لي كيفاه؟ قلت له ما نعرفش. على ضو تليفونه لقاني مبلوله حتى الارض تبلت. قال لي نور واش هذا؟ قلت له ما نعرف. قال لي عندك وجع؟ قلت له لا ما عنديش. وهذاك الماء زايد غير يزيد. اصيل هذا واش بيا؟ بقى يشوف فيا قال لي يا رب علاش نسمع فيك واش ندير انا درك. عيط لرضا وقالوا جيب الطوموبيل للبلاصه الفلانية ازرب. انا بديت نبكي اصيل خايفة واش بيني. قال لي شوفي روحك بالك عندك الوجاع، غير خايفة وما حسيتش. واش بيك؟ قال لي كيفاش ما تحسيش؟ صحتي ولات ترجف. جات حضني حتى جريضه طاير حبس عندنا وهبط. اصيل واش كاين؟ قال له واش بيكم؟ داروا بيدو تاع احبس وركبني. ما نعرف واش قال الرضا وركبوا طار بالطوموبيل. علاش خليت رضا وحده عنده رجليه؟ قال لي يقدر يرجع وحده. كنت ندري راح يديني للسبيطار اما هو اداني للدار. قلت له علاش جبتني هنا؟ هزني وطلع بيا حطني في الدوش. قال لي هيا اغسلي وجهك. قلت له اصيل هيا نروحوا للسبيطار. قال لي بدلي ونروحوا. غسلت وجهي وبدل لي وهذاك الماء يجري. لبست couche وهبطت الكابة وطلع لقاني هابطة هزني. قلت له اصيل زعما راح نولد بلا وجاع. قال لي ما نعرف يا قلبي. وصلنا للسبيطار شافوني وقالوا لي تاع ولاده. علاش؟ قلت لهم ما عنديش الوجاع. قالوا لي دوك نديروا لك السيروم. قلت لهم ما نديرش حتى يجيني الوجاع وراني نرجع. قالت لي يا بنتي حابة تموتي. خرجت وخليتها كان عند الباب. قلت له اصيل حبيبي هيا نروحوا. قال لي علاش واش قالوا لك؟ قلت له قالت لي راح نديروا لك وجاع اصطناعي راح يولدوني بالذراع. دارني في صدره وجات طبيبتي قالت لي هيا دخلي نشوفك. راحت شافتني وقالت لي راكي مفتوحة ولازمك ديري سيروم وهكذا تولدي. ما جات تقنعني بالسيف وانا الخوف سيطر عليا. قلت لها دوك نجي. خرجت عنده قلت له اصيل راح يديروا له سيروم وان شاء الله نولد، اذا صارت لي حاجة قول لولادي اني نحبهم بزاف. تحضني وقال لي بعيد الشر على عمري، انا راح نخرجك من هنا وانتي وولادنا لاباس عليكم. قلت له اصيل انا عمري ما حبيت واحد في الدنيا قدك، خلي هذا الشي في راسك، وانت احسن واحلى حاجة صارت معايا. قال لي نور ما راح يصرالك والو، انت راح تخلصي واش درتي فيا. تبسمت معاه وتحضنته. نور ما عندك وين تروحي وتخليني. قلت له اصيل تحبني؟ قال لي نحبك يا قلبي، نحبك، نحبك بزاف. دخلت ودارت لي السيروم شوي وبديت نطير واحد الوجع عمري ما ننساه. واحد الساعة وطلعوني في الطابلة، ما جاي يخرج الأول حسيته خرج من عينيا، حطوه في صدري بوستو، والثاني جاتني نوبة قلق. راح نوض من الطابلة وبديت ندعي عليهم ونسب فيهم، واللي تقرب ليا نضربها. قالوا لي مهبولة، شدوني وبداو يعصروا فيا باش اخرج لاني ما عاونتهمش. تخنق ما جاي يتنفس ويبكي بالسيف. حطوه في صدري، شفت فيه وما شفيت على والو. فتحت عيني ضربني ماس في راسي، عيطت. جاني اصيل قال لي نور حبي نطي، قولي لي راكي لاباس. قلت له راسي يوجع فيا. راح خرج شوي ودخل مع شحال من طبيب، بقاو يشوفوا فيا واحد النص ساعة. راح لي هذاك السطر وارتحت. تفكرت اني كنت نولد. قلت له اصيل ولادي وينهم؟ ياك راهم لاباس؟ قال لي ايه لاباس. خرجوا مع اصيل شوي ورجع عندي. قلت له وينهم ولادي واش صار معايا؟ قال لي ولادنا لاباس عليهم، وانتي طلعت لك la tension قاصتك للراس، راكي سمانه كوما. قلت له كيفاش انا عندي سمانه وانا راقده؟ قولي. قال لي الحمد لله. قدم حط راسه على راسي، قال لي قريب ديتي عمري معاك، وباسني وذوك راني لاباس. قال لي ايه الحمد لله. جات خفيفة. بقيت 3 ايام في السبيطار. جابوا لي ولادي شفتهم هما يتشابهوا في كل شيء، جو كامل شافوني، ماما حالتها حالة عليا. المهم فوتت عليهم خلعة، عرفت انه دخلت لي la tension الحمل والطبيبة ما عرفتش. هذا اصيل شكابيها، ما جيت نقنعه انه يتنازل بالسيف. رجعت للدار لقيتهم يستناو فيا، دارنا خالاتي اهله كامل. اصيل ذبح ودار لي معروف وفرحان بيا. ما قدرتش نطلع لانهم زادوا فيا. غسلت وبدلت في الشمبرة سندس. دخل عندي اصيل شاف فيا وتحضني، يا فرحة داري وعمارتي، والله ما قدرت نفرح بولادي وانتي في هذيك الحالة. قلت له راني رجعت. قال لي ايه رجعتي وكملتي فرحتي. داروا له عقيقة كبيرة للولاد، وعجوزتي فرحانة بيهم راح تطير. كامل عرفوا اني عطيت واحد من ولادي لهاجر، وكامل دعاولي. يمات هاجر تحضنتني تبكي وتشكرتني. هاجر راح تطير من الفرحة، كل شيء ديروا غير الرضاعة نرضعهم. قالت لي خلي ندير له الحليب وانا رفضت، ما جاو يقبلوا صدري بالسيف. قالت لي خالتي غلي الحلبة والكروية وشربيهم، والحمد لله نفعتني وعاد فيا الحليب. صح ماهوش كافي نعاون ب biberon بصح يشربوا مني انا اكثر. ماما قالت لي روحي ابقي عندي يامات، وانا ما قبلتش لاني ما نقدرش نبعد على ولدي وما نقدرش نحرم هاجر منه. انا اكيد ما نزيدش نبات في دارنا. الحمد لله بعد نفاسي ولا مرة جاتني حالة القلق كيما قبل، اكيد من la tension يلي كانت فيا. بقيت 40 يوم لتحت، كل يوم تبات معايا هاجر وعجوزتي. اصيل جاب زوج سرة كيف كيف، واحد طلعوا الفوق وواحد حطوه في شمبرة هاجر، وهو فرحان بولادي وكل يوم يجي يطلع عليهم ويبوسهم ويلعب معاهم. فرحته خلات الدار كامل فرحانة. عجوزتي من تشوفه كيفاش فرحان بيهم تعود تبكي. بعد الغدا خلت الولاد مع هاجر وطلعت لفوق. جات لبنى عاونتني في الدار يد بيد كثر خيرها. دخلت درت دوش، بعد ما خلصت عيطت لها لانها قالت لي وقت تخلصي عيطي لي. جابت معاها حرقوس. قلت لها يا لبنى تعرفي تحرقسي؟ قالت لي جربيني. قلت لها مال علاش نحرقس يا بنتي؟ قالت لي عندك 50 يوم بعيدة على راجلك، اليوم راح عريس. ضحكت عليها، جبدت لي plaquettes لي شعري وحرقست لي رجلي وصدري. خرجت تهبل. لبست وجدت النويزات اللي راح نلبسها وهبطت تعشينا ورضعت الولاد. قالت لي عجوزتي بنتي يحيى رضعيه من صدرك في الليل وفي النهار رضعيه ونيس. فهمت قصدها مليح، عرفت انه انا اليوم راح نبات بعيدة على ولدي. شفت في ولادي وهزيت ونيس بستو وشميت ريحته، طاحت دمعتي قدامهم. هاجر واقفة وتشوف فيا، حسيتها خايفة نتراجع. مديتهولها وهزيت يحيى وطلعت، حطيته في السرير، لميت روحي وبديت نبكي بالشهقة. عضيت الغطاء ونبكي، واحد الإحساس وواحد الوجاع. مختلف على واش حسيت من قبل. هذه المرة حسيت روحي نتحرق بنار هادية. المهم غالياتي، استنوني الجزء قادم إن شاء الله. مع السلامة.